خدوج يلا يا بنت، اتركي التليفون من ايدك، قومي بسرعة جيبي لنا قنينة زيت، المصاري على الطاولة بسرعة. امي ما خرج، تعبانة كثير من شغل البيت، ماني قادرة طاول. خلص معنا هيك، قوم انت عبيدة روح. مين؟ انا؟ عم تحكي معي؟ طبعا انا بحكي معك، في عبيدة تاني شيء؟ اخ بطني ولي، دخيلكم لحقوني ولي، اخ يا الله بطني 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 ولي ولي ولي، ولي. تصطفلوا، كان على الطاولة في 200 ليرة، وكان بده يروح دي صفاله 70 ليرة، تصطفلوا اللي راح كان ياخذها. شقد؟ 70 ليرة. يو وين راح؟ انت وين رحت؟ رحت جبت لك قنينة الزيت اللي بدك اياها، تفضلي. بس شلون بهالسرعة هي يعني؟ انا سريع، الشغلة مو فيها مصاري؟ ها المصاري، وين الباقي؟ باقي؟ اين باقي ما باقي؟ ما في باقي، بلعته. يو اليوم على طلبكم برنامج شحن جواهر Free Fire مجانا، برنامج كثير خرافي، كثير طلبتوه مني، صار باول تعليق مثبت، ادخلوا حملوه مجانا.